الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وقال تعالى في شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بحمده أستغفر الله والله المستعان على ما تصفون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالقرآن هو لك سميت به نفسه يا رب كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل وبعدد داء ودواء وبعدد كل علة وشفاء اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت حسبي الله لا إله إلا هو عليه وتوكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه سميع في الأرض وفي السماء وهو السميع العليم اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم فقهه في الدين وعالم التوحيد ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم حاسبني حسابا يسيرا اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والجلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والجلة اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى إن الله يشمع اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا صغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان